أهنئ أولا السيد محمد يعقوبي الوالي السابق رأس ولاية طنجة والحسيمة، والذي حصل على الثقة الجديدة لصاحب جلالة الملك محمد السادس نصر الله، وتم تعيينه على رأس ولاية جهة الرباط سالة قنيدرة. فأنوه أولا المجهودات التي بذلها، كذلك ما عنديش ما ندخلش في مجموعة من الأمور اللي غنتحدث على بحال كنقولوا الإنجازات اللي تركها السيد الوالي السابق، لأنه الواحد ملي كيكون عامل هو اللي خير شهيد على هذه المنجزات، على التأهيلات والإمكانيات ديال الرجل، فلا يسعنا إلا أن نوجه له الشكر. كذلك أهنئ السيد الوالي الجديد سي محمد المهدية الذي حظي الثقة كذلك ديال سيدنا الوالي مشروع، وتم تعيينه على رأس ولاية جهة طنجة اسطوان الحسيمة. نتمنى له النجاح، كذلك نتمنى أن يسود التعاون بين جميع المؤسسات المنتخبة، وكذلك مؤسسة السيد الوالي خدمة للصالح العام، وكذلك لتحقيق ما يسعى له صاحب الجلالة، لأنه يولي عناية كبيرة لهذه المنطقة وكذلك خصوصا من مدينة طنجة. بالفعل نحن الآن أمام نقطة اللي هي مهمة لا تتعلق بنزع بالكيد واحد العقار متواجد بمطرح ديال الموغا. أهمية هذه النقطة تأتي بأنك تدخل في واحد مشروع اللي هو مهم، مشروع ديال تأهيل المطرح ديال الموغا. كذلك هذا المشروع هذا يأتي مرتبط بواحد المشروع آخر، أنه ملي كنقولوا التأهيل ديال المنطقة ديال المطرح ديال الموغا لجعله منطقة خضراء، كذلك يتم إغلاقه والانتقال إلى مطرح جديد اللي غادي يكون إن شاء الله في المنزل. تأتي أهمية هذا المشروع لأنه جوج مشاريع مرتبطين كيدخلوا في إطار مشروع طنجة الكبرى، وكذلك السياسة ديال الدولة في إطار قضاء المطارح اللي هي عشوائية والانتقال من المطارح المراقبة إلى مراكز ديال الطم ديال التسمية. فبداية قبل ما ندخل إلى يعني إعطاء مجموعة ديال المعلومات حول المطرح الجديد أو مركز الطم والتسمية اللي فات اللي غادي يكون في المنزلة، لابد لي من أشكر كل من ساهم في إخراج هذه المشاريع إلى حيز الوجود. غادي نبدا بالسيد الوالي السابق، لأن المشاريع كيدخل في إطار المشاريع ديال طنجة الكبرى اللي تم رصد اعتمادات مالية مهمة وكتدخلوا فيها مجموعة ديال المؤسسات، سواء من المؤسسة ديال العمران وكذلك المجلس الإقليمي ديال طنجة. كذلك أريد أن أشكر رئيس ديال المجموعة ديال الجماعة السابق السي محمد غيلان، لأنه هو كان يعني بحال كنقولوا قبل إحداث مجموعة ديال الجماعات في واحد الوقت اللي بالفعل مجموعة ديال الجماعات وحدثت من أجل السهر على إخراج المطرح ديال النفايات اللي غادي يكون في المنزلة إلى حاجة الوجود، والوقت اللي الغياب ديال الإمكانيات المادية والبشرية، كذلك الصبر الإخوان ديال المكتب السابق ديال المجموعة بإيجاد وإحداث واحد اللي كنقولوا دفتر ديال التحملات اللي جات مجموعة ديال الجامعات في المكتب الحالي اللي كملنا العمل ديال الإخوان السابقين. كذلك مناسبة لكي أشكر الجامعة الحاضرة ديال طنجة، سواء المكتب السابق أو الرئيس السابق أو الرئيس الحالي والمكتب الحالي، لأنهم هما اللي حصدوا المجموعة ديال الجامعات في غياب ديال المقال، في غياب الموارد المادية وكذلك الموارد البشرية، بخصوص وجوه الشكر السي نور الدين بدراوي، كذلك السي ربيع اللي هما دائما كيتطوعوا وكيساهموا في مجموعة ديال الأعمال لصالح مجموعة ديال الجامعات. بالفعل بحال اللي قلت مجموعة ديال الجامعات أحدثت من أجل هدف واحد، ألا وهو إحداث وتدبير مركز ديال الطم والنفايات اللي غادي يكون إن شاء الله في الجامعة ديال المنزلة. بعد مسار طويل قطعته مجموعة ديال الجامعات، سواء فيما يتعلق إعداد دفاتر ديال التحملات وكذلك إعلان على طاولة العروض. كان هناك الإعلان الأول اللي كان فيه واحد دفتر التحملات كيوصل أنه نسبة ديال التسمية خاصو توصل ل 90%، لأنه تفاجأنا بعد كان طاولة العروض شي شركة ما استطاعت بأنه تنزل العرض ديالها. اضطرينا بأنه غادي نمشيو نعاودو دفتر التحملات على أساس بأنه
يكون ديك النسبه اللي هو معمول بها على المستوى الوطني ديال التسجيل اللي هي 25%. بعد هذا القرار الثاني تم الاعلان على الشركه التي فازت بالعقد التدبير المفوض اللي هي شركه افيردا. الشركه افيردا هي شركه انجليزيه براس مال هو بحريني 100%. الشركه ديال افيردا لإعطاء مجموعه ديال المعلومات عليها اللي كتشتغل في المغرب لمده تقريبا مده طويله في العمل ديال جبل النفايات اللي كتقوم جبل النفايات في المدينه ديال الرباط. كذلك الان انا كان يعني مؤخرا شفت في ديال الثمن ديال الطوناج غادي يكون في حدود 200 ديال الدرهم، ولا غادي يكلف جميع الجامعات فيما يتعلق يعني ادخال النفايات الى المطرح الجديد في حدود 192 ديال الدرهم. هذه هي الثمن ديال الطوناج اللي غادي يكلف الجامعه، واللي كتكلم على انه 350,000 طن 400,000 طن ضربتيها 200 درهم، واحد المبلغ كبير اللي غادي يكلف خصوصا الجامعه ديال هذا باختصار شديد كل ما يتعلق بالمركز الطمس التنموي الجديد. هذه المناسبه باش نشكر الاخوان والاستاكنه بحال ما قلت في البدايه بانه هذا مشروع كبير، مشروع ساهم فيه الجميع، ساهمت فيه الدوله، ساهمت فيه الوالي السابق، خصوصا اللي ادمج جوج المشاريع في اطار مشروع طنجه الكبرى. كذلك ساهم فيه المكتب السابق ديال الجامعه، المكتب الحالي كيشتغل مجموعه الجامعه بجوج المكاتب ديالو، على اساس انه هذه هي الانجازات اللي كتنصدر السكن ديال طنجه، وخصوصا في حقيقه السي العزوز بانه الاخوان اللي هما ساكنين اللي هما محيطين بالمحيط ديال الموار عانوا الامرين هذه تقريبا اكثر من 30 عام من المطرح الحالي ديال الموار. بالنسبه للتساؤل ديال الاخوان انه واش بالفعل الان المطرح الجديد غادي يكون جاهز لاستقبال النفايات، يمكن نقول انا غير هذا النهار هذا جيت المطرح او مركز ديال تنظيم النفايات ديال النزله، يمكن نقول بانه انا قلت لكم كانت هناك واحد الصفقه اللي كانت اشتغلت عليها وزاره ديال البيئه اللي كانت هيئات واحد الصندوق او الحوض الاول، وكذلك مجموعه البنايات الاداريه، كذلك التركيز اللي هو موجود اللي يمكن نقول بانه بعد المصادقه صارت تحملات من طرف وزاره الوصيه خصوصا وزاره الداخليه تقريبا هذا الشهر توصلنا بالمصادقه بعد جلسات مطوله مع الشركه ديال افيردا. كنا كنستناو بانهم خصوصا يمدوا لنا بعض الوثائق، اهم وثيقه هو انه هو الغلاف اللي نتاكدوا منه. بالمناسبه اللي يمكن نقول بانه حنا كنتكلموا على واحد برنامج الاستثمار اللي هو مهم، رصد له تحملات تقريبا 944 مليون ديال الدرهم، يعني 94 ديال المليار. اعتماد مهم لانجاز مجموعه الامور اللي تكلمتكم عليها، هذا الشيء ديال المركز ديال الفاج، هذا الشيء ديال المعالجه ديال الاكسيبيا، هذا الشيء ديال الاستخراج ديال الطاقه الى غير ذلك. اذا حنا كنتكلموا على واحد المشروع اللي هو مشروع كبير. بعد عده جلسات مع هذه الشركه الماليه بانه التزمت بانه في النهايه ديال ان شاء الله شهر مارس غادي يكون المطرح جاهز لاستقبال النفايات الجامعات اللي كتكون منهم مجموعه الجامعات اللي كتنتمي الى مدينه الى اقليم ديال طنجه. يبقى التساؤل هو انه كانت هناك باش نقول للامام على دفتر التحملات ينص بان الشركه الماليه يعني مكلفه فقط بتدبير المطرح الجديد، يعني داخل المطرح. كان لانه كنا كنتكلموا كان شي ما حضرتوش، لا لانه مش ممكن هذه الشركه ديال افيردا تجي تنقل النفايات ديال طنجه. حنا بالنسبه للشركه هذا الشيء ناقص، خصوصا لانه العمليه ديال الاغلاق ديال المطرح الموغا كيتوقف على اتخاذ مجموعه ديال التدابير من طرف الجامعه الحضريه ديال طنجه. اولا هو انه انشاء مراكز ديال التحويل، مراكز ديال التحويل، كذلك بانه كان المفروض بانه العقد ديال اللي كربطنا مع سي توماس وسلطه يتغير. علاش؟ لان الاليات والشاحنات الحاليه ديال سيطه وسلطه انا كنظن غير قادره باش تنقل النفايات من طنجه الى المطرح، خصوصا 30 ديال الكيلومتر، لان عندهم شاحنات صغار اللي السيديه كتهول، ما يمكنش بانه غتكون قادره باش تنقل النفايات ديال طنجه الى المطرح الحالي الجديد. اذا كانت هناك مجموعه الاجراءات اللي خصنا نقوموا بها حنا كجماعه. انا استبشرت خيرا ملي سمعت بانه هناك التزام ديال السيد رئيس الحكومه على اساس انه غادي يحل هذا المشاكل،
ولهذا انا كنظن بانه خصنا دابا الان السؤال اللي كيطرح واش بالفعل ديالنا هذه طنجه قادره باش نقل النفايات في ضوء هذه الظروف غياب هذا المراكز ديال التحول، وكذلك بانه العقد اللي كيربطنا مع سيطره السلطه ما تمش التجديد ديالو، ما تمش التعديل ديالو، لانه هما الان المسافه اللي كيناقلوها داخل المدينه، المطرح ديال المواطن داخل المدينه، لانه مساله عاليه غادي يطالبوا بانه خص يكون العقد السابق اللي تعلق بالتشكيله غادي يطلع الى غير ذلك. اللي بغيت نقول بانه بالنسبه للشركات الاخرى قالت بانه انا كنلتزم باتفاق التحملات طرحنا عليها، قلنا بانه حاليا واش ممكن في ظل غياب ديال مراكز ديال التحويل وكذلك ديال بانه الشركات واش قادره باش تنقل النفايات من طنجه الى المطرح الجديد، واش ممكن شركه افراد تجي؟ شركه افراد ما عنديش الجناح، ما عنديش الكوريك، انا عندي التدبير وعندي العقد ديال التدبير المفوض هو واضح مجموعه ديال الامور اللي خصنا نوجدها داخل ديال المطرح. كيبقى هنا هو الاشكال اللي خصنا نتعاونوا فيه كاملين، هذا هو الانجاز اللي خصنا نذكروا فيه، فانه بالفعل كان هناك اشكال حقيقي ديال هذه التدابير اللي خصنا ناخذوها حنا كجماعه، هذا هو الانجاز اللي خصنا نذكروا به كاملين. خصنا نحاولوا ان شاء الله نشوفوا شي صيغه اللي كنتغالبوا عليه باش ممكن بانه نكونوا عند الموعد اللي عطينا عند الساكنه ديال المدينه، على اساس في النهايه ديال شهر 3 غنكونوا قادرين باش نغلقوا المطرح ديال الموضوع وننتقلوا الى المطرح الجديد. وشكرا.